أنا في عام 2017 هكاك 2016 I think تعديت مرحلة صعيبة برشا في وسط حياتي. كما بعض منكم يعرف، أنا باعثة المشروع، والمشروع في الوقت ذاك كان really really not working. على قد ما حرثت، على قد ما خدمت، على قد ما تعبت، نحس روحي كيف نقولوا بالتونسي نمحرث في البحر. وما غير ما نشعر، of course، معناتها واحد يكون عنده all sort of thoughts اللي تنجم تتعدى في وسط مخك وفي وسط ال brain نتاعك at the time: I'm not going to succeed, is going to fail, nothing is really happening. علاش انا خليت قال الاخر عزي ودلالي وخدمتي وكل شيء وبديت هالمشروع هذا من اول جديد؟ وبدا عادك الافكار هذيك السوداء الكل تجي في وسط مخي، والحق قلقتني برشا. ونجم نقول لكم اللي وصلت معناتها مرحلة كبيرة من العام هذاك ما نجمش نرقد في الليل على خاطر عندي الارق. كل ما نحط راسي على المخدة نبدا نخمم في حاجات اللي معناتها they invade me, they invade the way I think, they invade the way I look at things، وقلقتني برشا. So قعدت نحكي هكا شوية مع صحابي، ومن بعد of course معناتها احسن حاجة واحد ينجم يعملها في الحكاية هذيا انه يمشي لل professionals، donc psychologue ولا psychiatre، باش نجم يحكي ونجم يفهم روحه اكثر. علاش؟ خاطر it's very important انك you reach an inner peace باش تنجم انت هكاك تنجم تقدم في حياتك. donc وقتها مشيت لل psychiatre، والحق معناتها كانت من احسن الحاجات اللي عملتهم في حياتي وقتها، على خاطر نذكر ال psychiatre قال لي حاجة ياسر تحفونه وقعدت لي ديما في وسط مخي، واللي انا ديما وليت نستعملها، نحاول على الاقل في الحياة نستعملها كل ما تصير لي مشكله. يقول لي: why do you worry twice؟ علاش تقعد تخمم في الحاجات مرتين؟ مرة وقت اللي أنت تفكر فيها ومرة وقت اللي هي تحصل. وكما قال هو، معناتها في أغلب الأحيان الحكاية الخايبة اللي أنا حطيتها في مخي عمرها مش تحصل، أما مخي من غير ما يشعر function this way، يحط يتصرف على تقش عليها هي صارت، ويحاول يملي لي أنا مخي بال negative thoughts اللي يخليني أنا نتصرف بطريقة negative على حاجة إلى حد الآن مازالت ما صارتش. so أنا وقت اللي بديت نفهم الحكاية دي وبديت كل مرة مشكلة نقول رملة، is it really happening؟ is it concrete؟ is this something that really happened باش انت you worry that much about it، or is it just in your head؟ وقت اللي كما قلت لكم هي most of the time it's in your head، و most of the time عمرها ما مش تصير. donc انا بشوية بشوية حاولت على الاقل في العديد من المراحل في حياتي اني الاشياء كي نخزر لها I look at it with a relative thinking، if I can say so. نقول يا لندرا الحكاية هذه صارت ولا لا؟ وكاني ما صارتش راني انا نحاول I think deeply في وسط مخي: رمله، it's not happening. مخك قاعد يقول لك في الحكاية ثم الكوليكيه، اما ثم حتى concrete things اللي يدلوا على انها صارت الحكاية هذيك. هذاك علاش انا I wanted today to share this معناتها behavior ولا this attitude with you، لعل انتم as well تتعرضوا بمراحل صعيبة في حياتكم. donc انا نحب نقول لكم مرة اخرى: don't think about it twice، worry about it وقت اللي هي تصير المشكلة هذيك، وعيش حياتك بال optimism اللي لازمك تعيش بيه باش هكاك تنجم you navigate your day and you navigate your life in a better way.